في قديم الزمان، في زمن انقسم فيه العالم لجزيرتين، فوق في السماء مدينة سيفيريانز البراقة، نعيم مقيم وناس عايشة في طرف ملوش آخر، وتحت في القاع وسط الزبالة والفقر بتعيش حثالة البشر في العشوائيات. وبين العالمين دول مفيش غير الهاوية، حفرة سحيقة بتبلع كل اللي العالم مش عاوزه، من أول الكراسي المكسورة لحد البشر اللي بيغلطوا في حق المدينة. في قلب العشوائيات دي عاش رودو، ولد شايل على كتافه ذل الفقر، بس جواه عزة نفس غريبة. كان بيتسلل لمخازن زبالة الأغنياء يلم اللي يقدر عليه عشان يعيش. وفي ليلة رموا من فوق لعبة كلب صغيرة عشان بس تتخدش بسيط، بالنسبة ليهم هي قبح لازم يترمي، وبالنسبة لرودو هي كنز. وهو بينبش وسط الأنقاض كبست عليه الحراسة، وبنبرة كلها قرف وصفوه بالحقير اللي بيلوث جمال مدينتهم. بس رودو كان واخد على الإهانات دي، وبذكاء وقوة قدر يهرب منهم وسط بيت فاسد وزبالة ملوش قلبهم النظيف يستحملها، وطار من قدامهم زي الشبح. تاني يوم الخبر انتشر في المدينة زي نار في الهشيم، لص القمامة عاد من جديد، حتى أهله في العشوائيات كانوا بيلعنوه خايفين من وجع الدماغ وبيتمنوا إنه يقع. بس رودو ما كانش فارق معاه، كان قاعد في دكانه بيصلح اللي الناس رمتها بقلب ميت. جات له تشيوا الصديقة الوحيدة اللي بتفهمه وسألته: ليه يا رودو بترمي نفسك في التهلكة عشان زبالة؟ رد عليها بوجع: الأغنياء دول ما بيعرفوش قيمة الحاجة، الحاجات دي ليها روح وأنا بصونها. وفي عز كلامهم ظهر 3 عيال من العشوائيات، قعدوا يتنمروا عليه وعلى ريحته لدرجة إنهم داسوا على فانوس كان لسه مصلحه. رودو سكت لحد ما نطقوا الكلمة اللي بتولع ناره: يا ابن القاتل. العشوائيات دي أصلا عشان تضم المجرمين وأحفتهم، وهم شايفين إن رودو شايل لعنة أبوه في دمه. رودو بصلهم بصة موت خلت ركابهم تخبط في بعض، وجري وهم بيصرخوا إنه هيطلع سفاح زي أبوه. وسط الحزن ده تشيوا طمنته إنها مصدقة إنه أنظف من الكل، وعينها جت على لعبة الكلب اللي جابها ليها، بس قبل ما يديها الهدية أمها خدتها ومشيت. رجع رودو لبيته وهو شايل همومه، وهناك لقى ريكتو الراجل اللي رباه واحتواه مستنيه بضحكة وهو بيقلد كسوفه قدام تشيوا. محدش كان يعرف إن الضحكة دي هي الهدوء اللي قبل العاصفة، وإن مصير مظلم مستني رودو هيحدفه في قلب الهاوية عشان يواجه وحوش ويرجع يحاسب كل اللي ظلموه. في سكون الليل وبين جدران بيتهم المتواضع همس ريكتو لرودو إنهم لازم يتكلموا عن رحلاته الخطرة لمخازن القمامة، وقال له بقلب أب خايف: يا ابني احنا مش محتاجين نضغط على نفسنا للدرجة دي. كان ريكتو حاسس ان رودو شايل في قلبه دين تقيل تجاهه، عشان هو اللي خده من الشارع واحتضنه بعد ما ابوه الحقيقي اتحكم عليه بالمصير المظلم في الهاوية بتهمة القتل. بس رودو رد بصبط وقال انه بيعتبره عيلته الوحيدة، وكل اللي بيعمله هو رد جميل. رجيته بابتسامة خبيثة نصح ويصارح تشيوا بمشاعره، ومن كتر ارتباك رودو خبط جرحه القديم، فبدأ ريجيتو يداوي جروحه ويغير الضمادات على ايديه. رودو كان بيبص لايديه للوجع ما بيفارقهاش من يوم ما اتولد، لحد ما ريجيتو في يوم من الايام اهداه القفازات السوداء اللي خففت الالم زي السحر. وفي اللحظه دي كان في خيال مرعب ورا قناع بيراقبهم من بعيد، بيسمع كل كلمه بتتقال. تاني يوم استجمع رودو شجاعته وقرر يروح لتشيوا عشان يهديها بلعبتيه كلب. وفي طريقه شاف مشهد بيحبس الانفاس. كان في مجرم بيترمي في الهاوية، الحفرة اللي بتبلع الزبالة والمجرمين وما بيطلعش منها حد، وهو واقف بيسأل نفسه يا ترى ايه اللي بيحصل تحت. ظهرت تشيوا فجأة وبدأت تتكلم معاه بخوف عليه، وقالت له انها مش عاوزاه يترمي في الحفرة دي ابدا، وان حياته اغلى من اي شيء بيحاول ينقذه من الزبالة. وسط كلامهم رودو فهم ان تشيوا بتبادله نفس المشاعر، فطار عقله من الفرحة واداها اللعبة وهو مكسوف. ولما قبلتها وشالتها في قلبها كان حاسس انه ملك الدنيا. رجع رودو لبيته وهو بيرقص من السعادة وعاوز يحكي لريكتو اللي حصل، بس أول ما فتح الباب الدنيا اسودت في عينه. لقى ريكتو مرمي على الأرض وفوقه الشخص المرعب ده. بص لرودو ببرود وغرس سكينه أكتر في جسم ريكتو. رودو فقد أعصابه وهجم عليه، بس الضربة كانت أقوى منه وغاب عن الوعي. لما فاق لقى القاتل خلص جريمته، خد كتاب من الأرض ومشي بدم بارد. رودو حاول يلحقه بس سمع صوت ريكتو الضعيف وهو بيلفظ أنفاسه الأخيرة وبيقول له: اهرب يا رودو وغير العالم الملعون ده لشيء أحسن. وفي ثواني هاجم الحراس، وبدل ما يلحقوه صعقوه وهم فاكرينه هو القاتل. رودو كان بيصرخ ويقول لهم إن القاتل لسه خارج، بس هم قفلوا ودانهم وضربوه لحد ما فقد الوعي تاني. وبسرعة البرق لقوا رودو واقف على منصة الإعدام قدام الهاوية، والناس كلها متجمعة تتفرج على نهايته. حتى كبار القوم من سيفيريانز حضروا. القاضي أعلن حكمه بجمود:
القتل جريمة لا تغتفر، وحتى لو قتلت مجرد حشرة من سكان العشوائيات فجزاءك هو المصير المحتوم. أصدر القاضي حكمه الأخير بصوت زلزل الأركان: يرمى رودو في الهاوية حتى الموت. وانفجرت الجموع بالتهليل والشماتة. كان الفتى في ذهول بيبحث بعينه وسط الوجوه عن قلب واحد يصدقه، لحد ما عينه جت في عين تشيوا. صرخ فيها بكل قوته: أنا ما قتلتش ريجتو، دوري على القاتل الحقيقي. بس الصدمة كانت في ردها. بصته باحتقار وقالت: أنا وثقت فيك بس أنت ما كنتش تستاهل، طلعت في الآخر ابن آدي. ورمت اللعبة اللي أهداها لها وادت له ظهرها. الخيانة دي وجعت رودو أكتر من حكم الإعدام، فغلى الدم في عروقه وصرخ فيهم كلهم: يا شوية زبالة، انتوا اللي حسالة، مجرد جثث ماشية من غير عقل ولا إرادة. وأقسم إنه هيدفعهم التمن غالي. وفي اللحظة دي لمحت عينه القاتل الحقيقي واقف وسط الحشود بيراقب بدم بارد، بس ملحقش ينطق بكلمة. الحراس حدفوه من على الحافة وسقط في ظلام ملوش آخر لحد ما غاب عن الوعي. فاق رودو ولقى نفسه فوق جبال من النفايات، والريحة كانت خانقة لدرجة إن خبير الزبالة نفسه ما قدرش يستحملها. وهو بيحاول يستوعب المكان المهجور ده غطاه ظل عملاق، وحش كاسر مبني من القمامة كشر عن أنيابه قدامه. في اللحظة دي افتكر رودو إزاي الكل كان مهووس برمي الزبالة والحسالة في الحفرة، بس مفيش حد فكر إيه اللي بيحصل تحت وإيه الكائنات اللي ممكن تولد من القذارة دي. بدأ يهرب بروحه وهو بيشوف وحوش تانية بتخرجه من كل حتة زي الكابوس، لحد ما اتكعبل ووقع فوق جمجمة بشرية وكأنها بتبشره بمصيره. وفجأة انهار كوم الزبالة اللي واقف عليه ونزل لأسفل منحدر بعيد عن الوحوش شوية، بس لقى خطر أعظم. هو المكان ده سم قاتل بيمسق الرئة. غطى بقه بكف ذاته وهو بيفقد الأمل، وبدأ ينزف دم وصوت نزيف وجذب الوحوش ليه تاني. وهو بيلفظ أنفاسه الأخيرة مدينا بظهره للموت ظهرت صورة راكتو وهو بيموت في خياله. وفجأة سارت قوة غامضة في إيديه ما خدش باله منها، بس نظره اتغير وبدأ يشوف خيوط من النور طالعة من ماسورة حديد قدامه. زحف رودو وهو بيحلف إنه مش هيموت. قبض على الماسورة ووقف بكل هيبة وأعلنها: هرجع للسطح وهنتقم من كل اللي رموني هنا ومن اللي قتل أبويا. انفجر الغضب جواه، وبماسورة الحديد اللي في إيده طوح أول وحش هجم عليه بضربة واحدة من غير ما يبصله. الضربة كانت قوية لدرجة إن الوحش طار وخبط في شمسية واحد من سكان الهاوية الغامضين، اللي استغرب إن في حد بيعرف يحارب وصل القاع. رودو تحول لوحش هو كمان، ما كانش فارق معاه السم ولا الدم اللي نازل من مناخيره، كان بيتنطط ويضرب فيهم بجنون. وحتى لما اتخبط في صخور ضخمة قام ونفض التراب وطلع عمود حديد وشال بيه وحش كامل. بس في اللحظة دي انشققت الأرض وطلع له وحش تاني من تحت رجليه. بأعجوبة قدر رودو يفلك من بين فكوك الوحش، بس سموم الهوى الغدار بدأت تنهش في رئته وانفجر الدم من بقه تاني. الوحوش استغلت لحظة ضعفه وبدأت تحاصره، بس القوة الملعونة اللي سكنت ايديه انتفضت من جديد وادت له طاقة مجنونة خلت صموده زي الجبل قدام وحشين هجموا عليه في وقت واحد. بلمح البصر شق جمجمة الأول بلوح معدن وهجم على التاني وقسمه نصين لحد ما انفجر. وهو بياخد نفسه ظهر وحش أضخم من اللي قبله، فقرر رودو ينسحب عشان يستجمع قوته، بس الوحش داس على الأرض بكل جبروته وخرجت موجة زلزلت الدنيا وحدفت رودو بعيد. ولما فتح عينه اتصدم بواحد لابس قناع مرعب واقف فوق راسه. رودو كان لسه هيقوم يشتبك معاه، بس الغريب ده رفعه من الأرض وركب له قناع غاز خلاه يتنفس الهواء النظيف لأول مرة في الجحيم ده. رودو قعد يصرخ ويسأل بفضول: انت مين وايه المكان ده؟ والراجل المقنع يحاول يسكته بوشوشة، بس رودو ما كانش بيبطل كلام. وفي الآخر الراجل فقد أعصابه وزعق فيه: احنا مش تحت الأرض يا غبي، احنا فوق السطح، والنعيم اللي فوق ده هو اللي حول الأرض هنا لجهنم. وقال له إن وحوش الزبالة دي بتمشي ورا الصوت، وبسبب رغيه الوحوش حست بيهم وبدأت تهجم. الراجل المقنع قال إن السلاح العادي ما بيأثرش في الوحوش دي، وفجأة سرت طاقة ذهبية في دراعه وكست شمسيته وحولتها لسلاح فتاك. الوحش هجم، بس الراجل لف الشمسية في وشه زي خلاط الجبار وفرمه فرم لدرجة إن جثته اتحولت لتراب وما قدرش يرجع يتجمع تاني. رودو كان مذهول من القوة دي ومن فكرة إن الوحوش بتنتهي تماما قدام السلاح ده. فجأة ظهر جيش من الوحوش، بس الراجل المقنع كان واثق في نفسه، طار وسطهم وقطعهم بشمسيته واستخدمها كباراشوت وهو في الهواء. الوحش الكبير الأخير حدف عليه كورة من الحمض، بس هو صدها بكل براعة وشحن شمسيته بطاقة مهولة كبرت حجمها ونزل على راس الوحش شقه وشق الأرض معاه. لما خلص رجع لرودو اللي سأله بذهول: انت مين يا جدع انت؟ الراجل قلع القناع وقاله: انا انجن، مجرد عمل نظافة. بس في ثانية ندم انه قلع القناع بسبب ريحة المكان
وقعد يلعن في رودو. وفجأة وقع رودو مغمى عليه، وفي وسط غيوبته شاف حلم من طفولته لما رجع لبيته متبهدل عشان العيال ضربوه لما قال لهم إن الجماد له روح. وقتها ريجيتو كان بيمسح دموعه ويقول له إن دي أساطير قديمة عشان الناس تحافظ على حاجتها، بس هو شخصيا بيصدق إن كل شيء له روح. وقال له لو حافظت على قفازاتك دي بجد هيجي يوم ويسكنها روح. فاق رودو من حلمه على صوت جنزير ولقى نفسه متكتف وإنجن بيجره وراه المصير جديد. قعد رودو يصرخ ويلعن في إنجن ويطالبه يسيبه لحاله، بس إنجن رده كان بارد وقال له إنه واخده المكان آمن. رودو ما كانش فارق معاه أمان ولا غيره، كل اللي في عقله إنه يرجع فوق عشان ينتقم. بس الكلمة دي خلت إنجن يقف مكانه ويديله الحقيقة المرة: مستحيل ترجع للسما، سفير دي مدينة طايرة وما بتثبتش في مكانها. ورجع يجره تاني وهو بيأمره يهدأ ويرضى بنصيبه. بس رودو اللي جواه نار ما بتنطفيش حلف إنه هيرجع مهما كان التمن، واتهم إنجن إنه عارف الطريق وبيداريه، وهدد إنه هيفضل يصرخ لحد ما وحوش الزبالة تملى المكان. إنجن اتنرفز وقرر يوريه وش المكان ده الحقيقي. جره لحد وادي نضيف شوية عن القذار اللي حواليهم ورماه هناك ومشي وسابه وهو مقيد. فجأة ظهرت عربيات وخرج منها رجالة لابسين أقنعة غاز وبدأوا يقربوا من رودو بفضول غريب. وأول ما عرفوا إنه واقع من سفير قلعوا الأقنعة وهم مذهولين. دي أول مرة يشوفوا حد من فوق حي، دايما كانوا بيلاقوهم جثث. فكوا قيوده وبدأوا يعاملوه بلين، فرودو افتكرهم أطيب من إنجن، بس الحقيقة كانت أبشع. دي كانت مصيدة، وفي لحظة لقى نفسه متكتف بجنازير جوه عربية. الرجالة بره كانوا بيحلموا بالثروة اللي هيجنبوها من وراه، لأن الناس تحت بتدفع مبالغ خرافية في أي حاجة تخص سكان سفيريرمز، مش حبا فيهم لكن كرها وجلا. زعيمهم قعد يلعن في أهل السماء اللي حولوا كوكبهم لمقلب زبالة وسمموا الهواء وخلقوا الوحوش، وقالوا إن الناس اللي فقدت بيوتها وأهلها هينزقوه حي لما يعرفوا إنه من هناك. وعشان يرحبوا بيه على طريقتهم جابوا له لحمة معفنة وزبالة عشان يأكلوها له بالعافية، وهما بيسخروا منه إنه ابن عز وعمره ما لمس القذارة دي. بس الزعيم ارتكب غلطة عمره لما قرب إيده. رودو نهش صوابعه بكل غل وأكل اللحمة المعفنة وقال له دي مش زبالة، دي لسه تتاكل. فخافوا منه ومن منظره اللي بقى زي الوحش الكاسر. رودو كان جواه بركان غضب من كل اللي بيحكموا على الحاجات إنها زبالة، وفجأة اتفجرت قوته وكسر الجنازير ونزل الأرض والطاقة بتطلع منه وبترفع كل اللي حواليه. إنجن كان بيراقد من بعيد وعلى وشه ابتسامة رضا، لأنه اكتشف إن رودو طلع جيفر، إنسان بيقدر يحيي الجماد ويطلع طاقته زيه بالظبط. افتكر رودو كلمات ريكتو إن الحاجة لما تصونها بتصونك، فقلع القناع ومسك الجنزير اللي كان متكتف بيه وبلمسة منه وهبله الروح وحوله لسلاح فتاك. لما الرجال هجموا عليه طوح الجنزير في الأرض وخلاهم يرجعوا لورا. زعيمهم صرخ فيهم اخدعوه وخد السلاح، الجيفر ما يسواش حاجة من غير سلاحه. وبالفعل قدروا يوقعوا الجنزير من إيده، بس الصدمة اللي شالت حركتهم وخلت إنجن يطير من الفرحة إنه رودو ما مثلش إنه خسر، بل مد إيده ومسك كاوتش عربية قديم وحوله لسلاح فورا. ودي قدرة نادرة حتى عند أقوى الجيفرز. بلمح البصر خلص على الرجالة كلهم وواقف قدام زعيمهم اللي كان بيترعش من الرعب وهو شايف الموت في عين الفتى اللي سموه حسالة. بينما كان رودو على وشك تسديد ضربته القاتلة تدخل إنجن ووقفه في اللحظة الأخيرة. فجأة هديت ثورة رودو وانطفأت قوته ونزف دمه من مناخيره وهو مش فاهم ايه اللي حصل لجسمه. إنجن قال له ان استهلاك القوة دي بجنون بيكسر الجسم، واعتذر له انه حطه في الاختبار ده بس كان لازم يتأكد من معدنه، ووعده انه هيحكي له كل أسرار العالم ده وقوته، بس المقابل انه ينضم للمنظفين لانهم محتاجين اللي زيه عشان يحاربوا الوحوش. رودو ما كانش قادر يستوعب كل ده ورفض ينضم ليهم، بس إنجن طلع ما بيعرفش معنى كلمة لأ وخده العيادة عشان يتعالج. وهو بيكلم صاحبه في التليفون ويقوله بزهو لقيت عبقري وضمته لفريقنا. رودو اتصدم لأنه موافقش أصلا وصمم إنه لازم يرجع لسفير فورا، بس الدكتور اللي عيونه كانت أوسع من خرام ترابيزة البلياردو سكته بزعيق وقعد توبخه على خروجه في الخلا اللي هواه سم، وقالت له يشكر إنجن اللي أنقذه من مصيعين أسود من بعض في يوم واحد. بعد العلاج رودو شكر إنجن وقال له إنه بس محتاج يعرف طريق الرجوع وإنه مش فاضي لقصص المنظفين دي. بس إنجن قاله بجمود إنه كان يتمنى إن تجربته الخطف دي تعلمه إن اللي زيه من أهل سفير هنا مالهمش دية، ولو حد عرف أصله هيندم إنه اتولد، وفوق ده مفيش معلومة ببلاش.
خدوا إنجن لمدينة كئيبة بس حالها أحسن بكتير من بره، وأكلوا برجر أول مرة يدوق طعمه في حياته. رودو كان فاكر إن القاع ملوش ملامح، بس لقى مدن وبشر عايشين وبدأ يلاحظ كل حاجة حواليه بذهول. وقتها بدأ إنجن يديله الدرس الأول عن عالم السطح. قال له إن الزبالة مش هي الحاجة الوحيدة اللي بتتراكم هنا، المشاعر كمان بتتراكم وبتتحول لطاقة، ووحوش الزبالة هي نتاج الطاقة دي، وساعات بتهجم على المدن. الأسلحة العادية ما بتأثرش فيهم لأن قلوبهم مصنوعة من طاقة صلبة، بس قفازات رودو تقدر تدمرهم. رودو استغرب، فإنجن شرح له إن الحاجة لما تتصام بحب الوقت طويل بتسكنها روح وبتبقى آلة حيوية، والناس اللي بتقدر تطلع القوة دي زيهم اسمهم جيفرز، ومنظمة المنظفين كلها منهم. لما رودو سأله لو انضم ليهم هيعرف يرجع لمدينته، إنجن اعترف إنه ما عندوش فكرة، فرودو اتنرفز وحس إنه اتخدع. بس إنجن قالوا إن زعيم المنظمة راجل حكيم وممكن يساعده في رحلة العودة. وقبل ما يمشي سألوا عن سر القفازات، فرودو قالوا إنها فكرة من أبوه، فإنجن قالوا يصونها لأن فيها روح قوية. والكلمة دي لمست قلب رودو اللي اتعود إن الكل بيسخر من قفازاته القديمة. إنجن حدف لرودو كيس فلوس وقال له يخلي باله وهو بيصرفها. رودو ما كانش مصدق كرمه، بس إنجن صدمه وقال له ما تشكرنيش، الفلوس دي تمن هدومك اللي كانت عليك وبعتها عشان أعالجك وأكلك، وأصلا ما كانش ينفع تمشي بهدوم سفير في المدينة وإلا كنت هتتقتل. رودو كان هيتجنن من اللي حصل، بس ما كانش قدامه غير إنه يرضى بالأمر الواقع وسط عالم ما بيعرفش الرحمة. قال إنجن إنه رايح يقابل المدرب بتاعه، وأمر رودو يستناه بصبر، ودخل الفتى يغلي من جواه. وفجأة قطة خطفت كيس فلوسه وجريت لحد ما لمح عصاية على شكل هلال مرمية في الشارع، فخطفتها واستخدمها عشان يثبت القطة. وفي لحظتها ظهر صاحب العصاية وكان شايط من الغضب، واتهم رودو إنه بيسرق كنزه الثمين. رودو استغرب وسأله باستهزاء إيه الثمين في حتة خشبة غبية زي دي؟ فالراجل جان مجنونه واسترد عصايته وزق رودو وهو بيتوعده إنه هيدفعه تمن جريمته. بدأ الراجل يتعامل مع عصايته بحب وغرابة، خلت رودو في قمة الحيرة لحد ما لمح شعار المنظفين عليها وعرف إن اللي قدامه ده من نفس جماعة إنجن. الراجل فعل قوة عصايته وحولها لسلاح وهجم على رودو، بس فوت الضربة قاصد لأن إنجن كان حكاله عنه. عرفه بنفسه وقال أنا زنكا اللي هكون مسؤول عن تدريبك، وقعد يوبخه إنه بيسرق. فرد رودو إنه كان بس بيستلفها عشان يرجع حقه. زنكا قال له بقلة ذوق باين إن أبوك معرفش يربيك. فاشتعل رودو غضبا، بس افتكر نصيحة ريكتو إن اللي عاوز حد يسمعه لازم هو اللي يرجع خطوة لورا ويحاول يفهم اللي قدامه. رودو هدي وفكر إن زنكا عنده حق يزعل على كنزة زي ما هو بيزعل على قفازاته، فاعتذر له بصدق. والراجل هدي هو كمان بسرعة غريبة. زنكا قال له إن كل شيء تمام طالما رجع العصاية، ورودو كان مذهول من التحول المفاجئ في شخصيته ومن إن الكلام قدر يحل المشكلة. بعدها زنكا ساعده يقوم وسأله عن آلاته الحيوية، فرد رودو إنها قفازاته بس لسه ما يعرفش قوتها إيه. زنكا شاف إنها قفازات فخمة، ورودو كان لسه مستغرب من ابتسامة المدرب، فافتكر كلام ريكتو إن الابتسامة هي مفتاح القلوب، فقرر يبتسم هو كمان. ولأنه عمره ما ابتسم قبل كده، رودو بذل أقصى جهده عشان يقلد الابتسامة البشرية، بس النتيجة كانت تعبير مرعب يخوف الشياطين. زنكا اتسافع وسأله بذهول إيه الوش اللي انت عامله ده؟ انت بتتريق عليا؟ رودو استغرب وقال له دي أحسن ابتسامة عندي. فزنكا رد عليه إن الأعمى يعرف إن دي مش ابتسامة. رودو حاول يظبطها وضيق عينه وقفل بقه فبقى شكله أقل رعبا، بس ده مهداش زنكا اللي افتكر إن رودو مغرور بكلام إنجن عنه وبيهزر في وقت جد. زنكا قال له إنه عمره ما هيوصل لهدفه لو فضل يستهبل، بس الكلمة دي لمست وتر حساس عند رودو اللي بيفكر في سفير ووصية ريكتو، فقال له بكل جدية إنه مش بيمثل، وسحب ماسورة حديد من الزبالة وشحنها بقوته. زنكا اتصدم إنه قدر يحول أي جماد لآلة حيوية، وعرف ليه إنجن سماها بقري، بس فضل واثق إن الموهبة لوحدها ما تلزمش الشخص المتوسط اللي نحت في الصخر زيه. وبحركة سريعة ومباغتة زنكا شتت انتباهه وهجم عليه بعصايته، وأجبر رودو إنه يهرب ويناور لحد ما قدر زنكا يثبته في الأرض ويعلن انتصاره. بس وهو باصص لوش رودو لمح حاجة غريبة. مسح زنكا القذارة اللي جت على وشه وبفضول قرب يشمها، وفجأة اتفزع لما عرف إن الماسورة اللي رودو ماسكها دي كانت يد سلاكة مجاري. حاول يشرح له هي إيه، بس رودو ما كانش في مود يسمع أي حاجة، وفضل يطوح في السلاكة اللي لسه غرقانة بقرف عشا حد غريب. زنكا دخل في حالة رعب حقيقية وبقى ينط يمين وشمال عشان يفادي القذارة اللي بتطير في كل حتة، وفي الآخر ملقاش مفر غير إنه يهرب. رودو ما كانش فاهم هو خايف ليه، بس الحظ خدمه وفضل يطارد زنكا في الحواري زي توم وجيري لحد ما طلعوا للشارع الرئيسي.
وفجأة قطة كعبلت زنكا واختل توازنه، فاغتنم رودو الفرصة ونط في الهواء وبكل قوته ضرب السلاكة في وش زنكا المرعوب اللي وقع مغمى عليه من الصدمة والقرف. بعد شوية وصل إنجن يطمن عليهم وسأل رودو لو قابل مدربه الجديد، فرودو شاور ببرودة على زنكا اللي كان مرمي فوق كوم زبالة وبيترعش بجنون. إنجن ساعده ينظف وخدهم في العربية، وما قدرش يمسك نفسه من الضحك على زنكا اللي اتهزم بسلاكة. أما رودو فكان في صدمة تانية لما عرف حقيقة السلاح اللي كان بيطوح بيه في الشوارع. إنجن قال له إن زنكا طفل مدلل وما كانش يتوقع إن حد يكسره بالطريقة دي، ومدحه وقال له إنه أمهر مدرب في التعامل مع الآلات الحيوية. وكلام إنجن خلى زنكا يهدأ ويبتسم ببلادة. وفجأة إنجن نادى على بنت قاعدة ورا اسمها ريو وسألها هي جت إمتى، ففاقت من نومها وقالت إنها كانت فضولية تشوف الواد الجديد. رودو تنحى من جمالها وزاد ذهوله لما ريو بدأت تلعب في شعره، وحس للحظة إنه دخل الجنة بالغلط. وسط سرحانه كان إنجن سايق بيهم بره المدينة لحد ما وصلوا المقر المنظفين المحصن في قلب الصحراء ورا سور صخري عظيم. أول ما دخل المقر لقى رودو موظفة استقبال سمرة وقورة قاعدة بتقرأ مجلة ببرود، وعرفها إنجن باسم سيمو. سيمو دي هي اللي بتفحص أي حد جديد، وقبل ما إنجن يشرح قوتها غرزت شوكة في الهواء واصطادت دبانين بضربة واحدة دقيقة. رحبت برودو وقالت إنها لازم تقيمه بنفسها، ولبست نضارتها اللي هي آلتها الحيوية وبدأت تركز في جوهر رودو. فجأة سيمو اتصدمت من اللي شافته وقلعت النضارة بسرعة وهي مخضوضة. لما إنجن سألها شافت إيه حاولت تداري وقالت إن رودو جسمه قوي وجاهز وعلاقته بآلته الحيوية كويسة بس محتاج تدريب، وزودت بمزاح إن في قدارة لسه ورا رقبته. إنجن ضحك بس بصلها بص عارف فيها إنها مخبية سر كبير. وهم ماشيين قالوا إن عددهم حوالي 100 بس أغلبهم في مهمات بره. وأول ما إنجن فتح باب صالة الاستراحة ولقى زحمة قفلوا بسرعة وقرر يأجل التعارف. وصلوا أخيرا لباب غرفة الزعيم، وقبل ما يدخلوا إنجن حذر رودو بلهجة جادة: إياك تبدأ كلامك معاه بسؤال عن إزاي ترجع لسفير. نبهوا إنجن إن أي معلومة غالية وليها تمن، وإن أول تمن لازم يدفعه هو وعده بإنه يشتغل معاهم كمنظف. وحذروا بلهجة غامضة إنه عمره ما يسأل عن الآلة الحيوية بتاعة الزعيم، لأن مفيش مخلوق يعرف هي إيه ولا إيه سر قوتها. بس لما دخل الأوضة لقاها خالية زي القبور. في اللحظة دي ظهرت سيمو وبلغتهم إن الزعيم خرج في مهمة ومش هيرجع قبل كام يوم. رودو حس إن الأرض بتلف بيه من الغيظ وسألهم: وأنا المفروض أعمل إيه في الكام يوم دول؟ فجأة ظهرت ريو بابتسامتها الساحرة وقالت له: تعال اتفرج عليا وأنا بشتغل، وشرحت له إنه لسه ما بقاش منظف رسمي ولازم يستنى ختم الزعيم، وعشان كده أحسن حاجة يعملها إنه يمشي وراها كمتدرب. رودو وعقله واقف تماما، عمره في حياته ما شاف اهتمام من بنت بالشكل ده، فمشي وراه وهو ساكت ومنبهر. راحوا أوضة العمليات وهناك بدأت سيمو تشرح إن في بلدة صغيرة قريبة من منطقة ملوثة طلبت المساعدة بعد ما وحوش الزبالة بدأت تظهر هناك. رودو سأل بجهل عن المناطق الملوثة دي، فسيمو عرفت إن إنجن ما كانش عنده صبر يشرح له حتى البدايات. قالت له إن الأرض مقسوبة نصين: مناطق آمنة البشر يقدروا يعيشوا فيها، ومناطق ملوثة غرقانة في الزبالة والسموم، وهي دي بيت الوحوش. وكشفت له الحقيقة المرة: المكان اللي رودو نزل فيه أول ما وقع من السماء كان أرض المهالك، وهي منطقة ملوثة خطرها ملوش حدود، وأي حد رجله تلمسها بيموت في لحظتها، بس هو كتب له عمر جديد.